كي تشوف الحومه من برا ما تبدلتش، بصح كي تدخل ليها تبدلت بزاف. على حسب الشوفه ما دير لا تاويل ولا سيدي زكري. كل واحد عنده défaut، وانا le seul défaut ديالي هادوما. والدور الدنيا والايامات تمشي، بصح حط في بالك باللي حاجة تاع ميلانو ترجع لميلانو، ترجع. نفسك نفسك وجهك. نخسر partie ضامه ما نخسرش الدنيا. بصح تكمل هكا تخسرهم في زوج يا العزيز. على بالك ويفيق لك بابا غادي يقتلك بالمخبر. ما على بالك تعاود الهضرة كاش واحد ما متومة surtout هذيك عمتكم صالحه تعاود الهضرة. عباك بلي السيد يحوس على دراهمو. عباك بلي جبت لي سلعه باردة ما تباعش في السوق، حقو راهو غير ينافيكي ودالنا كاع ال secteur. بابا عبد الحق، عبد الحق، بابا. كنت لا ما كنتش ناوي تقتلو. شبيك يا طفل؟ شرطي حتى حبس حبس. جميع بياسات عندك تدخلوا marché يكون على بالكم بها، تفهمنا؟ كي نشوفك نقول الحمد لله مازال كاين ناس ملاح. اني عارف كلش، علامة انايا الصغيرة ولا الكبيرة تصرف في ال secteur تسمع بها. ما شفت والو حميني والله ما وصلت. شتي شتي وعلى بالي بلي شتي. ما تخافش، نعرفوا بينهم في حمايتي. طي جرة ولادي. شمينة سبتون مساور مازالوا ما يحوسوا، تما كاش ما يبان لنا يقول لك. وقت رقاد هذاك هو. هذاك هو، انا راح نغرق وانت راح تحل. زعما ما على بالكش بلي هذا سيكتوري. انت ما على بالكش بلي نبيع وين نحب. براسلي عنده واحد المرأة لاباس بها، apparemment صالحة ما تحملهاش. اقل من 80 مليون دولار ما يحضر. وين جبتي هذا؟ سرقتيه؟ تدير في الطريق. اكيد تمسخري صح؟ حابات ولا بطلع؟ والله والله. قول.